العالم ماما، اخر مرحلة من السباق. اليوم السباق الاخير، ما؟ ايه. يلا. لا، تتذكر من لقطة صارت نحن رحنا غير مكان. هذا غير مكان. ايه. يلا، جاهزين؟ يا يلا. هيك طلعوا شد. هالمكان مكان الجسر. هذا المكان جديد، لسه ما بنعرف شلون رح نكون كل التفاصيل. شوفوا شوفوا. روحوا عند ال coach، يلا جو، روح عند ال coach ماما، يلا. Hang on and I'll get you some pins, okay? ماما، هاي لسه ناخذ معنا على البيت. ما شفتش قد. هذا رقمك؟ Are the pins in here? 26 and 267. فرجيني رمز رقمك. شو قد شامي؟ كم مايل ما؟ العدد. يعني 1.8، يعني تقريبا 2 مايل. 2 مايل رح يركض اليوم؟ تقريبا، لا اقل شوية بس، 1.8 يعني. Okay. الله يقويه. 2 مايل. 3 كيلو متر. مستعدة شام؟ ليش؟ ليش بابا؟ ليه بحس صوته شوي؟ عم تخاف من صوت الفرد. 3 كيلو. عمر مستعد ماما؟ بس شوف ليش تقلع هاي الشجرة؟ روح يلا. يلا شامي، هلا صار ال time تبعيتكم انتو، يلا جو. يلا شامي، يمكن ضل 1 minute ما. يلا كونوا ready ما. I'm gonna close my ears. لا ما. Not even that loud. Yeah, I'm not. Oh, it is. تعي لهون سلام، تعي لجنبي لهون. Go, go. لا ماما، لسه هلا بلشوا يركضوا. علوشة شوف ال doggy الصغير، شوفوا حلو طلع baby حلو، شوفوا ما احلى. خط النهاية مزينين عند زينة الهالوين، شايفة شام؟ هلا مرقت 6 دقايق، هلا رح يبلش عمر، بس ما رح اقدر اوصل لهونيك لانه رح استنى شام. شام رح تكون هون. بلشوا يوصلوا الاولاد. شام وصلت. شام صارت تمشي مشي بالاخير، تعبت فعلا، مشوار طويل يعني تقريبا 3 كيلو. ماما ماما ماما. ايه ماما. هذا. لا ماما ما بصير حبيبي. هاي. جهزيها لشام هلا بس تجي مشان تعطيها ماما، هلا اكيد رح تجي كثير عطشانه. Okay؟ لا اروح معه اركض. لا ماما لا ما بصير. لا بركض معه. لا يا ماما. عشان راح ينطلقوا الصبيان، بس لسه البنات لسه ما وصلوا. تقريبا مرق الوقت عليهم شي 22 دقيقة. Get in places! Get in places, everyone! هذا عمر، علي علي يا علي، عمر هنيك واقف، هنيك هنيك. كليته. شفتيه؟ We are less than 1 minute, less than 1 minute to go. Boys 2K. ضل دقيقة واحدة. All right, it's almost time. Are you guys ready to race? Then let's do it. On your mark. علوش. طبعا الأولاد انطلقوا. أنا شايفة شام عم تتمشى تمشي. يلا ماما، يلا يلا. Good job, Sham. Good job. أكل الطريق معه 26 27 دقيقة تقريبا. شام تعبتي ماما؟ ايه. كثير طولتوا والله. رفيقتك ليش عم تبكي ماما؟ لأنه وجع هذا. جسمها صاير وجعة؟ حبيبتي والله عم تبكي كثير. يلا it's okay ماما، يلا good job. بس انت شطورة، انت احسن من البابا، لانه البابا ما بيحسن يركض 3 كيلو نص ساعة. باقل من نص ساعة انت ركضتي، كثير شاطرة شمشو. شطورة ماما. عمر ركض ماما، تعالي نوقف مشان نشجعه، يلا. ما 5 دقايق بس لحد الان ما وصل حدا من الصبيان. لسه. لا. يعني تقريبا هلا بالسيارة اكل مع الطريق 8 دقايق. Good job، good job، برافو. ما شاء الله. ماما بتكون هلا بس. يلا عمر يلا. 13 دقيقة قبل الساعة هي صايرة توصلنا أناني المي. Good job عمر، good job. أنوفك عم يشرشي يا عمر. ركضت 500 متر. تعبت؟ زي حالي دم. لا ما شاء الله عليك، good job عمر. هاي انت مرضان وهيك، الحمد لله. يلا يعطيك الف عافيه، شطور. 13 دقيقة؟ 13 دقيقة ايه. كويس. بس كمان ملتهب صدره والساعة ليه موجودة. عمر برافو، شام برافو، ما برافو. بلا يشرب كثير عبدو لانه يعني عم يسعل، هو ده قال لك مشان سعلته. صحة ماما، صحة سلامتك. برافو عمر. سلم شوي. عمر بطل يخاف عمورة. شطور. Good job guys. يلا ماما جاهزين، خلصنا. يلا. يعطيكم العافية ماما. يلا. يلا عمر. حلو؟ بس انا ما في جدا. It's okay ماما، لانه انت مرضان، لو كنت مانك مرضان كان حسنت انت واختك ماما. It's okay. وين اختفيت؟ Peekaboo، ايش عم تسوي؟ اوه بسم الله عليك، شفت؟ يلا let's go. تعا عمر، تعا مام، تعا مسح لك عينك، تعا. يلا تعا نشوف، تعا نعطي لل coach ال number اللي رح تاخذون هدول على البيت. Okay let's go، تعالوا نشوف. يلا وين تشانسي؟ حتى هنيك ماما، هنيك اخر شيء تقريبا. ايه حبيبي؟ ركضت هي خلص، هي اخر واحد حتى نروح. انا بعرف، يمكن بتذكر من هذيك المره ال coach قال انه هذا اخر مره، اخر سباق يعني. خلصتوا مام؟ يلا بابا. سالتوه امي؟ شام سالتوه ماما؟ سالتوه؟ Is this the last race? Yes. Last one? Oh, okay. يلا يا مام. Thank you. Thank you so much. عمر. يلا go مام. عمر يلا مام، يلا go قدام. هاي وقت اللي وقعت عن الشجرة بجوز انشق الكيس. روح اعطي للبابا خليه يفتح لك. يلا go. يلا اركضوا قدامي، روحوا على السيارة ماما يلا. You too, thank you. يلا هلا هيك خلصنا. هلا للسنة الجاية إن شاء الله، بس لازم نضل نتدربوا ماما. Okay عموري، شو بدنا نقول هلا؟